عليكم صح شريبتكم. بالنسبة للجماعة اللي وعدتم باش نهبط الفيديو ان شاء الله، باش نعمل دو فيديو. الفيديو الاولى كونسيرنون البلاجين نتاع البوتستراب باش نانتيغريوها في السابلين تكست، والفيديو الثاني كيفاش نعملو اون باج كونتاكت. دونك باش نبدا بالفيديو الاولى. دونك لهنا السابلين تكست، حالية السابلين تكست جو في كريي ولا ابلي لو دوسي دو بروجي. باش يكون على البيرو عندي دوسي اسمه بروجي، دونك باش نخدم عليه سيليكسيوني ان دوسي. اوكي، نسكر الفناتر القديمة نحل فناتر جديدة. هنا جو في كريي نوفيل باج، دونك كنترول ان يعني بور كريي اون نوفيل باج، كنترول اس بور انجستري. ولهنا كالعادة على البيرو نمشي للبروجي. بالطبيعة براتيكمون هذه نخدمها بور لا بروميير فوا. افاتار باهي. اوكي، باج index بوان html. اوكي باهي. علاش عملنا index بوان html؟ تو سامبلومون باش نوريكم كيفاش نجم نستعملو فيها لو بلاجين بوتستراب. دونك لهنا بور كريي لا ستركتور دو باز نعمل html تابولاسيون، تطلع ليش html لا ستركتور دو باز تو سامبلومون خاطر جي انستالي اون بلاجين كي يوتيليز سيت تاج، يعني كيف نكليك على HTML نعمل تابولاسيون تطلع ليش كاملة. دونك نستعمل لا ميثود الثانية اللي هي HTML 2.5. اوكي، ولهنا نقولو example plugin bootstrap 3. اوكي، لهنا جو في utiliser du bootstrap. دونك لازمني نعمل ابل كالعادة link href في الدوسي css. عندي فيشي اسمه bootstrap.css. اوكي، هنا نشوفو div.container tabulation. هنا تيست، يلزم تيست تبدا ان بو ديكالي. open browser تري بيان، هاكا ديكالي شوية. دونك البوتستراب خذيها بعين الاعتبار بويسكو هنا لابيل تاع الشيمان صحيح. هاك css bootstrap.css. هنا donc bouton par exemple button باش يكون avec une classe btn espace btn، يعني هذايا btn par défaut un bouton، il va créer un bouton. ولهنا الكولور تاع البوطون btn par exemple primary. ولهنا نقولو test. نرجع لهنا نعمل اكتواليزي وكسي بون ان بوطون. دونك البوتستراب تاعي يخدم مريقل. لكن شنو حاجة لهنا باش نوريكم. لهنا اوليو باش نمشي وين باش نعمل انسيرسيون تاع الناف بار، باش نعمل انسيرسيون تاع الناف بار كامل فيه لي ليان وكل شيء. نمشي لهنا جيت بوتستراب، نمشي كومبوننت، من بعد كنترول اف pour chercher le navbar. اوكي، هنا نافبار، كليك على نافبار. بيان سور باش ناخد الكود هذه سي اون ميثود. اوكي، لكن ميثود ان بو لوغ ان بو لون، يعني اوليو باش نقعد نمشي للسيت وكل شيء باش نعمل لابورتاسيون، اوليو باش نستعمل الميثود هذه عندي اون اوتر ميثود اللي هي جانستال اون بلاجين. دونك بور انستالي لي بلاجين تاع سابلم تكست كيما شفنا نعمل كنترول شيفت بي من بعضهم، ونمشي نقولو انستال باكيج، نلوج على كلمة انستال باكيج هذه. اوكي، نقعد نستنى لهنا يعمل لودينغ، قاعد يشارجي من ريبوزيتوري معناها المصنع وين باش يلوج على البلاجين باش يطلع لي. اوكي، طلع لي هنا ليست دي بلاجين. شوفوا هنا عندي بليزيور بلاجين باش نعمل ريشيرش على بوتستراب. ثم اوتو كومبليت سنايبت، اوتو كومبليت بوتستراب كات، حتى الكات وهبط. دونك اوتو كومبليت نختار بوتستراب 3 سنيبت. اوكي، بوتستراب 3 سنيبت. بارفوا كي تجي باش تحط توا لي سنيبت نتاع البوتستراب لي راكورسي معناها ما يمشيوش تو سامبلومون. اذا ما مشيوش نسكر السابلم تكست ونعاود نحلو مره اخرى. ما باش نحاولوا احنا توا نجربوا من غير ما نسكروا، نعملوا كنترول شيفت بلس بي وفي عاود باش نقولوا انستال باكيج. تو سامبلومون نبداو نعيطوا لي سنيبت تاع البوتستراب، وباش نعيطوا لهم تو سامبلومون نكتب BS3
يطلعوا لي هاكا ديجا طراو سنيبات. ها هذوما الكل سو سون دي راكورسي. يعني باغ اكزومبل جو في انسيري اون نوفيل ليني اللي هي رو كلاس رو، تنزل على تطلع لي رو. حاجتي مثلا كنترول شيفت بي لهنا باغ اكزومبل حاجتي بي اس 3 نشوف عندنا شي ام دي دونك كل نحاول نلوج كل هاك تري بيان كل 1 كل 10 11 12 قداش مثلا نقولو 4 سي بون. هاك يقول لي كل اكس اس 5 كل اس ام 5 ام دي 5 ال جي 5. احنا في العاده نخدمو بالام دي دونك نجمو نفسخوهم هذوما ولا تخليهم كيما تحبوا. ديجا فسرت لكم اش معناها ال جي اش معناها ام دي، تنجمو ترجعوا لهم. اوكي سي بون واضح. البوت نتاعي توا اني باش نعمل انسيرسيون تحت كونتينر دان ناف بار. دونك نعمل كنترول شيفت بلس بي ونمشي بي اس 3 اسباس ونقولوا لا وجه على الناف بار. هاك يعني ناف بار بازيك براند فورم انفيرس لينك ريسبونسيف اتسيتيرا. دونك باش نختار لهنا ناف بار اوكي افيك ان براند. لا يطلع ليش كامل كنترول شيفت بي دونك تو سامبلومون ناف بار هكا. اوكي سي بون هاك طلع لي ناف بار كامل. اوكي اوبن براوزر سي بون سافا. بيان سور لنا كالعاده كيما شفنا وعرفنا كونو باش نجمو نطلعو الدروب داون هذيا تو سامبلومون يلزمني نعمل ابل للجافا سكريبت. يعني لنا سكريبت src اتيكال دونك نعمل ابل لجي اس دونك دوسي جي اس سلاش bootstrap.js bootstrap.js ولهنا نورمالمون قبلها عندي لو سكريبت وباش نعمل ابل لل jQuery دونك جي اس فيشي jQuery نمشي نعملو تيليشارجمون دونك jQuery دونك كيما قلنا تو سامبلومون هذا سي ان بتي رابيل. واللي يحب يخدم بالفاصون هذه عندك سنيبيت تاع البوتستراب اي حاجه تحب تعملها انسيرسيون تنجم تستعمل البلاجين داونلود كومبريسد ولا ان كومبريسد كيف. المهم يا اما نسجلو شوفنا كيفاش نسجلو الفيشي هذايا ونحطوه في الدوسي نتاعي تحت الدوسي جي اس ولا ديريكتومون من الانترنت نستعمل لو jQuery ولا هنا في السورس ديريكت نحط الشما تاع jQuery. تو كيفاش نعمل اوبن براوزر نلقاو دروب داون تخدم. اوكي جيسبر انه تستفادوا برشا من الفيديو هذه سورتو كيما قلنا من البلاجين تاع البوتستراب. باهي نعرفش هما كاستم كونتنت ولا كاستم. بون فما الكاروسيل اللي يحب يعمل انسيرسيون تاع الكاروسيل زي كيف يعني انتوما في الكود اصر نجمو في كلكو مينوت نعملو انسيرسيون براتيكمون تاع باج كامله. كنترول شيفت بي شحاجتي بي اس 3 كونتينر هاك كونتينر حتى كونتينر فلويد شفنا الفرق بيناتهم واحده تكون بلو لارج على كبر الباج والاخرى كونتينر تولي افيك ان بتي رومبليساج. باهي تحت كونتينر باش نعمل انسيرسيون تاع ان ناف بار دونك كنترول شيفت بي يا اما كنترول شيفت بي ولا تستعملوا لهنا تولز كوموند باليت. لا كوموند باليت هي هاك كنترول بلس شيفت بلس بي. كنترول شيفت بي نقولوا بي اس 3 لهنا باش نعمل انسيرسيون تاع ان ناف بار اوكي. وتحت الناف بار هاك بعد الفام تاع الناف بار جو في انسيري ان كاروسيل. كنترول شيفت بي نقولوا بي اس 3 كاروسيل هوب يعمل لي الانسيرسيون تاع الكاروسيل اللي هو الكاروسيل اللي هو سلايد شو. هاكا ديجا عمل لك انسيرسيون تاع دي زيماج حاضرين هاك سافا. اوكي بالطبيعه لهنا باش تبدلوا نتوما لي زيماج تقريب يعني يختم لك خدمه كامله سافا. اوكي جيسبر انكم تستفادوا منها وفي انتظار الفيديو